السلام الله عليكم، تحيه. واش في اخباركم؟ واش وقع اليوم؟ اليوم اول نهار في التاريخ غادي يسقط واحد العدد هائل د المغاربة في الامتحانات، عدد هائل لاول مرة في التاريخ. واحد الفضيحة ما عرفتش شكون دار، وزير النقل هذا. لا. وزير هذا ديال مدير النقل ديال. واش في اخباركم؟ واش وقع اليوم؟ اليوم والله ما عمرو يتعاود في التاريخ. اليوم سقطوا المغاربة بواحد الطريقة خطيره، كاع اللي دوز ال permis اليوم سقط، اللي نجح اليوم زعما بازلو. اليوم بدلوا داك الطريقة الاسئلة في الامتحانات، الكود. عباد الله اليوم مشاو يدوزوا، غادي نقول لكم النتائج ديال الناجحين. تصور احصائيات النجاح اليوم في امتحانات رخص السياقه اللي شدوا ال permis اليوم. مراكش كاملة ثلاثة اللي نجحوا، اقليم الحوز واحد، اكادير جوج، طنجه جوج، الدار البيضاء خمسة، بن قرير حتى واحد، سطات واحد، الجديدة حتى واحد، تينغير حتى واحد، اسفي واحد، برشيد حتى واحد، قلعة السراغنة واحد. وعلام زعما هذا يا كي دار على تدبير وشي قرارات. قلعة السراغنة واحد، والرباط جوج اللي نجحوا فيه، العيون واحد، القنيطرة حتى واحد، المحمدية حتى واحد، الصويرة حتى واحد، إفران حتى واحد، ورزازات ما نجح حتى واحد، فاس واحد، مكناس واحد، تازة حتى واحد، خريبكة حتى واحد، الجديدة واحد. الجديدة كانوا تينجحوا فيها 150، نجح اليوم واحد. وا دابا وتصور واحد السؤال، راه داك اللي نشرت واحد السؤال، سمع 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 خوتي، واحد السؤال ما فهمتوش. لا داك اللي حطيت انا قبيلة، كبر هادي. واحد السؤال قال له في حالة الا شربتي جوج كيسان ديال الكحول، واش النسبة ديال الكحول هي خصك تشرب عليها قهوة وفنجان قهوة ويسكي؟ واش شنو هنا؟ واش الخمر ولا هاد الشيء ولا البيره؟ كاس الخمر والبيره. دابا الا بغيت دوز ال permis خصك دوز 16 في شي بار ولا هاد العجب هذا؟ الدراري ديال السيارة التعليمية لا راونا اول مرة في التاريخ ديال المغرب سقطوا فيه عدد خطير خيالي. بشحال غنشوفوا مول السيارة التعليم، ربما غادي واخا يحاول يقولنا مول السيارة التعليم معنا غادي يعاودنا شنو وقع. واليوم بزاف اخو حميد، اليوم بدلوا لهم الكود الاسئلة ديال الامتحان. الضوء شنو اللي وقع سير كبير؟ بدلوا لهم الاسئلة ديال الامتحان، كانوا كيخدموا بال PDF. وبدلوا لهم الاسئلة ديال الامتحان، وتقريبا راه شي 98% ديال السقوط اخويا حميد. السقوط كلشي سقط كاملين، خنيفره كاملة كانوا ينجح واحد اللي نجح من اصل. برافو عليه، هذاك خصو نديروا له التكريم هذا. والمشكلة اللي كاين هما ما عاطيناش الكود باش نخدموا، عاطينا هذوك القواعد اللي نحفظوهم مثلا في داك المنصة، ولا بغيتي تدخل المنصة صعيب الا بغيتي تدخل اخويا حميد. دابا ال permis المغرب او حياتك هادشي كاع اللي دوزتي ما عمرني ما فهمت شي حاجة، ما فهمت حتى حاجة اخي حميد، ما فهمتهاش، صعيب بزاف صعيب. يا دابا بدلوا الكود، شحال هادي كانت كود روسو، ملي بدلوا الكود تيعطيونا واحد الكود باش نخدموا في USB ولا شي حاجة. دابا بدل الكود وما عطاونا حتى حاجة اخويا حميد. المهم صعيبة بزاف وصافي صعيب. اول مرة يلا الدراري، اول مرة عدد خيالي ديال السقوط في المغرب. واخا حنا بيني وبينكم ساقطين بشحال. لا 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 لا، واش في الكود تيقول له شنو دير الا شربتي بيره وما نعرفاش داك الشيء؟ يا دابا امي الا بغات دوز ال permis خصني نصيفطها نوريها البيره ومشحال فيها والروج. على هاد الهضرة هادي كي وين بوز بوز بريت كيني الغمان. بسلامه بسلامه.